واليوم بديالى يم ليث ابو القص. ليش شنو عندك عروض اليوم؟ حبيبي عمي، العروض كلها يمي، لا حد يتحدانا. ها ريزو طبق الحجم كبير من عمي ب 3000 دينار، ب 3000 دينار بس قص. شوف شوف شوف، شاورما هذا ما له علاقة بالطعم، واحد شيء تجي وتضوق. عندنا هنا الوسط، الوسط، شوف الهشاشه عمي، شوف هاي 4000 دينار. بس 4000؟ 4000 دينار. الصاجيه double 1500، صاجيه double 1500. بس 1500؟ بس 1500، لا 2000 ولا. الدجاجة عمي اوكراني، اوكراني ابو السمسم، شرط شرط سمسم، ب 8000 دينار، ويا ماعون، ويا مقبلات، ويا اربع صمونات، وحتى احنا الوصلة عمي مجاني مجاني. وعندك لفتين شاورما. هذا الشاورما لا حد يقول قليل بالتعليقات، يقولون قليل ما ادري شنو هاي السوالف. هذا كله الشاورما، تجي وتشوفه بعينك، ما عجبك تاخذ واحدة مجاني، ويا معهم مقبلات، كله لفتين ويا معهم مقبلات. والف. وهذا رقم التوصيل. وعنده توصيل مجاني التحرير، اما بقية مناطق بعقوبة فالتوصيل 1000 دينار فقط. وهسه راح نجرب الطعم ونبديها بالدجاج، وطعم الدجاج فول فول. اما الريسو فكان كلش طيب، ويا بوانهم عشاق البيتزا، وطعم الشاورما من عالم ثاني. مكان التحرير شارع 40 قرب جامع احمد بن حنبل.